الحمد لله رب الأرض والسماوات العلى، والصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وصحبه الذين اهتدوا بالهدى. أما بعد، قال الله تعالى: محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل. وعن أبي سعيد الخدري قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تسبوا أحدا من أصحابي فإن أحدكم لو أنفق مثل أحد ذهبا ما أدرك مد أحدهم ولا نصيفه. إن لله عبادا فطنا طلقوا الدنيا وخافوا الفتنا نظروا فيها فلما علموا أنها ليست لحي وطنا جعلوها لجة واتخذوا صالح الأعمال فيها سفنا. أيها السادة الكرام، إن الصحابة العظام رأس الأولياء وصفوة الأتقياء وخير عباد الله بعد الأنبياء، جمعوا بين العلم والعمل وبين الجهاد والقتال. شرفهم الله بمشاهدة خاتم الأنبياء، وصعبوه في السراء والضراء، وبذلوا أنفسهم وأموالهم في سبيل الله، ورفعوا راية الحق حتى صاروا أفضل القرون وخير الأمم بشهادة الكتاب وترجمان السنة. هم الذين أقاموا أعمدة الإسلام، وهم الذين شادوا قصور الإيمان، وهم الذين قطعوا عبائل الشرك، وهم الذين رفعوا لواء العدل في أطراف المعمورة. فهم أدق الناس فهما، وأغزرهم علما، وأصلحهم إيمانا، وأحسنهم خلقا، وكيف لا، وقد تربوا على يدي معلم الإنسانية صلى الله عليه وسلم. ونهلوا من ماء معينة الصافي، وشاهدوا التنزيل وطبقوه في واقع حياتهم. يقول عبد الله بن مسعود رضي الله عنه: إن الله نظر في قلوب العباد فوجد قلب محمد خير قلوب العباد، فاصطفاه لنفسه وابتعثه برسالاته، ثم نظر في قلوب العباد بعد قلب محمد صلى الله عليه وسلم فوجد قلوب أصحابه خير قلوب العباد، فجعلهم وراء نبيه يقاتلون على دينه. كان الصحابة خاضعين لكلمة الإسلام، ناصرين للمسلمين، أوفياء لله ولرسوله صلى الله عليه وسلم، مؤاسين للأيتام والأرامل، راغبين عن طريق الكفر والباطل. إنهم معوا رسوم الجهل وهدموا أساس الطاغوت وأخذوا رؤوسهم أمام أحكام الدين، وبذلوا أرواحهم وأموالهم في سبيل الله. إذا كان فيما بينهم خلاف في شيء فلم يكن مصدره إلا الإخلاص، وإذا كانوا يتنازعون حول أمر فكان ذلك النزاع أفضل من سلاح ومسالمة. وما كانوا يتكلفون في الطعام والشراب، ولا كانوا يتوقون الزينة والهندام من وراء اللباس. لقد كان القائد والجيش في مستوى واحد، وكذلك الغني والفقير في حالة واحدة. لقد كان الخليفة حارس الأمة كما يحرس الرعاة قطعان الغنم، وما كانوا يميزون بين المسلم والذمي، ولا كانوا يعرفون الفرق بين الحر والعبد. كانوا يراعون الاقتصاد في مكان الاقتصاد، والسخاء في محل السخاء،
ويتمسكون بمبدأ الاتزان في الحب والعداوة، فكانوا يحبون بدون جزاء ولا يبغضون في غير علم، فمن خضع للحق خضعوا له ومن أعرض عن الحق يعرضوا عنه. يا إخواني، سعدوا بتربية الرسول وصحبته صلى الله عليه وسلم، فتحلت حياتهم بالصفات الربانية، ولقد صور القرآن هذه التربية النبوية الفظة وهذا التأثير الجذري العميق أحسن تصوير وأروى بيان. فكان كل فرد من الصحابة الكرام نموذج آخر لهذه التربية النبوية ومفخرة البشرية. يقول العلامة أبو الحسن علي بن الحسن الندوي وعن هذا النموذج الإنساني: إن إيمانهم الراسخ وعلمهم العميق وقلبهم الصادق وحياتهم السالبة وتواضعهم وخشيتهم وعفتهم وطولهم وعفهم ورافقهم وشجاعتهم وجلادتهم وتذوقهم للعبادة وعيتهم من السعادة وتذوقهم للعبادة وعيتهم من السعادة وفروسيتهم بالنهار وقيامهم بالليل وتعرضهم من سلطان الثروة والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة وزينهم في زخارف الدنيا وعدلهم وحسن تدبيرهم. كل ذلك مما لا يوجد له نذير في الدنيا ومن مآثر النبوة أنها صنعت رجال كانوا أقدادا من نوعهم في التاريخ، حملوا أمانة الإسلام وساعوا بها قطار الأرض فنشروها، وعملوا أمانة الخلافة والجهاد وحقوق الإنسان، ونقلوا الأمم من عجيج الشرك والظلم إلى سماء التوحيد والعدل. أيها الإخوة، فنحن نحب أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا نذكرهم إلا بالخير، ونشهد لمحاسنهم وفضائلهم ونقتدي بهديهم ونكف عما شجر بينهم رضي الله عنهم ورضوا عنه، ذلك لمن خشي ربه. واكتفي بهذه الكلمات.